وهي سورة الناس. اوکے بیٹا. قل أعوذ برب الناس ملك الناس یس بیٹا. إله الناس من شر من شر الوسواس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس آگے بیٹا. من الجنة والناس. ماشاء اللہ بیٹا ماشاء اللہ. آگے بیٹا. سورۃ الفلق. سورة الفلق. بسم یس الله بیٹا. الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب یس بیٹا. ومن شر النفاثات في العقد ماشاء اللہ بیٹا. ومن شر حاسد اذا حسد. إذا حسد. ماشاء اللہ بیٹا. آگے بیٹا. سورۃ الاخلاص. سورة الإخلاص. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. یس بیٹا. آگے بیٹا. اللہ الصمد. الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اوکے بیٹا. نیکسٹ. سورة اللهب. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب یس بیٹا. سيصلى نارا ذات لهب یس بیٹا. وامرأته یس بیٹا. حمالة الحطب. اوکے بیٹا. شاباش. فی جیدہا. في جيدها حبل من مسد. ماشاء اللہ بیٹا. آگے بیٹا. سورۃ النصر. سورة النصر. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأیت الناس. ورأيت الناس یس بیٹا. يدخلون. يدخلون یس بیٹا. فی دین اللہ بیٹا. في دين الله أفواجا. یس بیٹا. فسبح بحمد ربك واستغفر یس بیٹا. انہو. إنه كان توابا. ماشاء اللہ بیٹا. آگے بیٹا. سورۃ الغافرون. بسم الله الرحمن الرحيم. آگے قل بیٹا. يا أيها
كافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد یس بیٹا. ولا أنا ولا انا عابد ما ولا أنا عابد ما عبدتم یس بیٹا. ولا أنتم عابدون ما أعبد یس لكم دينكم ولي دين. ماشاء اللہ میرے بیٹے، ویری گڈ، شاباش. آگے بیٹا. سورة الكوثر بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. او ماشاء اللہ. آگے بیٹا. سورۃ الماعون. سورة الماعون بسم الله الرحمن الرحيم أرأيت الذي أرأيت الذي یس بیٹا. يكذب بالدین. بالدين آگے بیٹا. فذلك الذي فذلك الذي يدعو اليتيم آگے بیٹا. ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين یس بیٹا. الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. ماشاء اللہ بیٹا. آگے میرے بیٹے. سورة قریش. قريش بسم الله الرحمن لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت ماشاء اللہ بیٹا. آگے. الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. او ماشاء اللہ بیٹا. اوکے بیٹا. نیکسٹ. سورة فیل. الفيل بسم الله الرحمن الرحيم ألم ترى كيف فعل ربک بأصحاب الفیل. ربك بأصحاب الفيل. یس بیٹا. ألم يجعل كيدهم بیٹا. كيدهم في تضليل. ماشاء اللہ بیٹا. آگے. وأرسل عليهن عليهم أبابيل. طيرا بیٹا. طيرا أبابيل. یس بیٹا. آگے. ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. ماشاء اللہ. ماشاء اللہ بیٹا. ویری گڈ بیٹا. اچھا آپ نے یاد کی. ماشاء اللہ بیٹا.